كل اللي هني كل اللي هني كل اللي هني وقال لي مني بقى يستعد لقلبتي. انا هبقى جاحد انا هبقى جاحد انا هبقى جاحد ونمرة واحد، ما انا مش هغير نمرتي والباقي اظلم. وانا من النهارده بجد ناوي ان ابقى اظلم وافتري. لو حد فاكر يجرحني لازم يبقى عبره وفرجه للي ما يشتري. في ايه يا عم؟ ما يصحش تاخدوا من نصنا كده. بس يا فنان، اسف على الازعاج وسهره سعيده عليكم. قدامي الحقنا يا فنان. قدامي. غلبان الواد ده. جيت وجيت وجيت وجيت، عزوة وأهل وناس وبيت. صالح، توحشتك يا ابن اللذينة. راجع كيف؟ زين بعته مع الأمين رضا. أنت يا واد كنت فين كل ده؟ كنت بقضي مصلحة سريعة يا أما. وقافل تليفونك ليه؟ يما قاطع شحن قاطع شحن. أمال زين فين؟ عنده مصلحة بيقضيها ربنا معاه. ما قالش رايح فين؟ من بيت أخوك بيقول على شغله رايح فين وجاي منين. شغلانة وهو راضي بيها وبيحبها، ربنا يعينه عليها قادر يا كريم. ربنا يعيننا كلنا يا أما. اتفضل. عقبال ما اشيلك يا حبيبي. ربنا يخليكي. قولي معايا بشرة خير. ها امسكي امسكي يا بنت هننيه. كده احنا في مكان لوحدنا عشان نعرف ناخده وندوا مع بعض في الكلام. الواد اتخطف من بيتي كيف وبيعمل عندك ايه؟ واد مين يا بيه؟ انا ما اعرفش حاجه. احنا كده هنزعل من بعضينا. العيل الصغير اللي في البيت عندك اللي مقاعده مع مراتك، انا هقول الصراحه، هتلر بيه هو اللي خطفه. خاف ان التحاليل تثبت ان الواد واد مسعد، خطفه وجابهولي. وانا كنت هقول لك ده في المحكمه، بس جنابك شفت هاجوا عليا وكانوا هيقتلوني. رقمه بيعمل ايه عندك؟ ما اعرفش يا بيه. رقم اخويا بيعمل عندك ايه؟ رد. الو. أيوه، أنت فين يا زلط يا زفت أنت؟ في السكندريه. بتعمل إيه في اسكندرية؟ أنت عرفت إن زين لقى الواد؟ لا، ولقاها ازاي ده؟ أنت بتسألني؟ ما تسأل نفسك. طب وهنعمل اعمل ايه؟ العمل إنك تختفي خالص، لأن زين زمانه دلوقتي بيدور عليك، ولو لقاك هتروح في 60 داهية. تقلقش يا طه، تقلقش. لا أجلك. بقول لك يا زلطة لازم تختفي خالص، ولو عرفت تمشي وتسافر من البلد دي سافر. سامعني؟ هكلمك كمان شوية. سلام. ايه علاقة اخويا بالموضوع ده؟ أنا لا هعذبك ولا هضربك عشان أقررك، لا والله. أنت لما قلت لي الحقيقة كاملة دلوقتي، أنا لا هتعبك ولا هتعب نفسي، أنا هقتلك.
لأن أنا تعبت. قول. حاضر يا بيه، وانا كمان تعبت وهقول الحقيقه. مسعد مش هو اللي قتلها. مسعد ده المفروض هيتعدم. ده لو ما كانش اتعدم ما قتلش البت. ده مش هتحكي لي انا، لا تحكي ده، تحكي للنائب العام. احكي. حاضر يا زين بيه. الحكاية بدأت لما قابلت مريم في محطة القطر في اسكندرية. لقيتها بنت غلبانة وشكلها هربانة من حاجة، فقربت منها وتعرفت عليها. أخوها سافر إيطاليا وما عادش، فاضطرت تشتغل عشان تصرف على أهلها، بس الراجل صاحب الشغل طمع فيها، ولما هي رفضت عمل لها محضر سرقة، فاضطرت تهرب من بلادها وجت على اسكندرية لحد ما قابلتها وقلت هي دي اللي تنفع مع مسعد واقدر اطلع من وراها بمصلحه كبيره. بتعرفي تعمل ايه يا مريم؟ كل حاجة يا بيه. كل حاجه كل حاجه. يا ريس مسعد، البنت دي لهلوبه، بتعمل اي حاجه وكل حاجه. برافو عليك. خدها على بيتك هتكون. أوامر يا ريس. قدامي. قدامه يلا مشي خفيف. ايوه يما. في بنت اسمها مريم غلط. جايالك. ظبط لي الحجر. شكلها مش من جنة. لا من جنيه ايه؟ دي من المنصورة، بنت غلبانة وهربانة من أهلها، ملهاش حد. ملهاش حد؟ تقوم موديها بيت هتلر؟ ده أنا كان بالنسبة لي تبقى مرمية في الشارع أحسن. ماشي يا عم الحنين، ظبطت لك الحاجة. ماشي يا أخوي. أنا من أول ما شفتك وأنا ما بفكرش غير فيكي. أنت مش مصدقاني ولا إيه؟ الصراحة لا. يعني هو طه بن القناوي هيبص لي أنا؟ يا مريم، الحب ما يعرفش لا غني ولا فقير. أنا عمري ما اتشدت لواحدة زي ما اتشدت لك. أنا حبيتك من أول نظرة. ضحكتك حلو. الله يخليك. مبسوطه معانا يا مريم؟ أوي يا بيه. طب استني. امسكي دول. لا لا يا بيه، الله يخليك. امسكي. اشتري لك حته جلابيه جديده. ما قلتليش بتعرفي ترقص يا مريم؟ لا يا بيه، ما بعرفش أعمل حاجة غير إن أنا أطبخ وأغسل وأمسح. طب تعالي جنبي. يا مسعد بالله يخليك، أنا جاية البلد دي آكل عيش. أنا مش واحدة من إياهم. طب لو قلت لك انك لو ما نفذتيش اللي انا عاوزه عيشك هيتقطع. مسعد يا طه عرفني في عيشتي، ده بقى بيطاردني في طلعة والنازلة. زودها على الآخر. 30 يوم بالعدد وأكون مخلصك من العالم دول. وهروح فين بس؟ ما أنت عارف أنا ماليش حتة أروحها، وأصرف على أمي منين؟ كمان كام يوم هدبر لك مكان تقعدي فيه ومبلغ تعيشي منه انت وامك. بس أنت ذنبك إيه في كل ده؟ ذنبي اني بحبك يا مريم. ذنبي اني بحبك. وبعدين وقتها هتكوني مرتي. بجد يا طه؟ ايوه يا مريم. مسعد